بس بقى يا حموزه اه طبعا الكميه دي هنخزن منها شويه. ليه؟ هنخزن منها شويه كده اهوت على قد الاكله ايه، الاكله بتاعتنا ليه؟ كده عشان نبقى نطلع من الفريزر ونحمر على طول. اه اهي كفايه كده. كفايه. نجيب علبه تانية اه ونحط كده اه اهو. وسيب دقيقين. ايوه ودول بقى هنحمرهم دلوقتي اه كده. كده دي كده هنفرزها في الفريزر. هنحطها كده وتطلع على ايه، على التحمير على طول. بس انا هقول لكم بقى على حاجه مهمه قوي. وانت بقى دي بتتعان من غير ملح ومن غير كربوناتو ومن غير اي حاجه، هتتعان كده. اول بقى ما تطلعها من الفريزر وتسيبها تفك شويه هتزودي بقى فيها الملح بتاعك. شوفي الملح بتاعك اظبطيه على مزاجك بقى. وهتحطي نص معلقه كربوناتو او الكربوناتو اللي هي كربونات الصوديوم عشان تنفش الطعميه تبقى ناشفه كده. يعني الحاجتين دول هتزوديهم وانت بتطلعيهم وهتستعمليهم ايه قبل ما تطلعيهم في الزيت. ماشي دول كده هيتقفلوا اهو ويتحطوا في الفريزر. انا عايزه بقى تخزني كميه بقى عشان رمضان وكده. خزني بس هي دي الطريقه يعني. يبقى احنا هنحط ايه، هنزود الملح والكربوناتو اللي هي الكربوناتو دي اهي الشوكولاته. يعني ايوه هي يعني الكربوناتو دي هنزود دلوقتي ايه نص معلقه اهي، نص معلقه اهي على الكميه دي. نص معلقه. وهنحط الملح بتاعنا. الملح التاني. ايوه هنحط شويه ملح اهو. اهو يبقى انا زودت الملح بس وقت وانا بستعمل هروح احمره. ده زي الزبط الجوه. زيه. هنزود شويه ملح كمان. بس كده. بس كده. هنحط الملح. تعال بقى نحمر. يلا يلا بينا.